السلام عليكم الاخوة الاخوات، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا معنا اكبر سرحه اللي جا تسرح بها الشعب الجزائري شحال هادي، وبيعاود يتسرح بها عاوتاني بنفس الطريقة وبنفس الموال ونفس السيناريو كيتعاود، وحنا خصنا نربحو ما ربحناش يتعاود الماتش، فهمتي؟ المهم الاخوان، قال لك اخويا هما هذاك بيلانتي وحنا لعبنا وكذا، وهذاك الشيء الماتش بيتعاود في القاهرة. نبكى. خليكم الاخوان مع الفيديو، ما تنساوش بعض like، اشتراك، partager. واش عليكم، let's go. السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. Bon معليش خسرنا هذه معليش، mais دوكا انا كنت نحوس في جوجل خاوتي، دخلت ال site تاع la FIFA قرعشت كدا منا. Normalement الماتش capable يتعاود. علاش؟ Parce que لقيت واحد la loi في la FIFA تقول لك باللي اذا كانت la main داخل 18 معناتها penalty، d'accord؟ ايا هاد la loi يا الحمار، الا ضرباتو في رجليه وطلعت ليدي ما فيهاش بيلانتي. دي خاص تكون هادي في ثقافة الكره، خاص تكون نتايا راضع هاد اللعيبات هادو في ال biberon اخويا. اللعيبات خاص تكون راضعهم، خاص تكون عارف الا كنتي كتعرف تلعب الكره وعارف الكره، اللعيبات خاص تكون عارفهم، ما تجادلش فيهم، حيت لا تجادلتي فيهم تبان حمار صح. خاوتي الماتش والله العالي العظيم غير راح يتعاود يا خاوتي، غير خبر رسمي خاوتي. الخسارة تاع نيجيريا راهم يقولوا باللي فيها يتعاود الماتش. فيها. ان شاء الله يا خاوتي. على إن فيها شاء الله. بالله. راه تقريبا رسميا خبر رسمي. راهم يحاولوا في الفيفا، يعني نتكلم يعني في القمه، راهم يحاولوا باعادة المباراة، لانه اعاده المباراة اصبح مضمونا، ça y est c'est bon، راح يتم اقصاء نيجيريا مباشرة. والله الا انا هادشي شكون تيبقى فيا، هذيك 5% تاع داك الشعب الجزائري اللي عاقل، فهمتي؟ عارفه باش مطبوخه وعارف بلي تيسرحوا فيهم وعارف اش كاين، فهمتي؟ اما راه هذيك 95% راه كلها فهمتي، كلها مكفحه، كلها غادية مع هاد السرحه هاجي وتيتسناو في الماتش. واحد قال لهم كاع في beIN Sports كاع بيطلقوا عليهم باللي تفرج. هو راه المنتخب الجزائري راه رجع للجزائر صاحبي، رجع ل 1980 صاحبي، كان عايش انا الحضارة صاحبي. فيفا تعلن إعادة المباراة الجزائر ضد نيجيريا، حطوها في القناة تاعها رسمية باش ما تقولوش قاعد تكذبوا. هاوليك خاوتي راح يتعاود قرار تاع وزارة الفيفا. اخويا ما راك تكذب، انا اللي راني نكذب. خاوتي. قال لك ça y est c'est officiel. صافي. صادي عنده معارف وكاع تحرك منا l'arbitre ça y est حبسوه وال partie غادي تعاود. L'arbitre غير صفرة صفرة بينالتي ما شافهاش خاوتني. اش بيلانتي اخويا؟ باقي تدوي على البيلانتي، راه كتجوني ما كتعرفوش الكره صاحبي. واش بيلانتي؟ السيد ضربه في رجليه وطلع عليه ليتيه، هذاك بيلانتي؟ قاستو في رجليه راه ما فيهاش اصاحبي حاجة. لا قاستو في رجليه ودازت ليه ليتيه، ولا قاستو في كتفو ودازت ليه ليتيه، ولا قاستو في شي بلاصة ودازت ليه ليتيه، ما فيهاش penalty. Stop البكا صاحبي. من غير هذيك المحاولة راه zéro محاولة صاحبي، zéro محاولة، zéro محاولة خطيرة، والو ما درتو في هذاك الماتش. ما كاينلاش البكا صاحبي. قال لك خبر رسمي خاوتي راح يتعاود الماتش خاوتي، سما officiel خاوتنا. حبيت نقول لكم حاجة اللي هي رسمية رسمية رسميه، راح ال partie حتتعاود في استاد القاهرة رسميا. راح يعاودوها بسبب الحكم. الناس اللي كتعقل، سمحوا لي كنوقف الفيديو بزاف، ولكن اخويا راه لا اله الا الله. وكيفاش انت دابا كاس افريقيا صاحبي منظم في المغرب والماتش بيتعاود في القاهرة demi في الربع النهائي، تجي تكمل نصف النهائي عاوتاني في المغرب ياك، وتكمل ال finale في المغرب. ال logique ما كاينش. لكن من المباراة راح تلعب في القاهرة. كيتيقوك. إن شاء الله نربحوها ونطلعوا نصف النهائي ونديو la coupe بإذن الله. ان شاء الله بربي. خاوتي مازال ما خسرنا الماتش، لازم قبل ما يلعبوا نصف النهائي ندخلوا كاع la page تاع الكاف ونكتبوا لهم الماتش يتعاود. ايا خاوتي نقدروا لها. هادشي هذا خوتي. والله ما كتجيوني انا الا سلالة وحده صح، سلالة وحده كلهم صاحبي. انا تفاجأت بحالي بحالكم اخوتي، شفت اخوتي تصدمت، الماتش ديال الجزائر ونيجيريا غيتعاود ولكن في beIN Sports. يوم في الليل يعاودوها في beIN Sports اللي بغا يتفرج. ها اللي بيتفرج الدراري اليوم يتعاودوا beIN Sports. شو هما مسالين ليكم؟ واش نتايا اوسيمين مسالي ليك اصاحبي؟ واش نتايا لقمان مسالي ليك؟ انت يبدا يعاود معاك الماتش. يا ربي يا ربك ولينا تحريشه في العالم، ما بالك اكبر شعب مبردع في حياتي شتو يا ربك هابك. راهم يخرطوا. مارت كيتروج راه خويا واحد الجزائري بعدا عاقل، هو الجزائري عاقل اخويا، عارف بالله هو مبردعين وعارف بالله محرشين بيهم وتضحكوا عليهم. في كاع les plateaux هذا صاحبي يضحكوا عليهم. ويدعوا باللي على حكاية الماتش يتعاود، كما نهار كانت صراحة مع نيجيريا، المنتخب الجزائري دائما لعبوا دور الضحية. اخواتنا في الجزائر عايزين نهدى شوية يا رجاله، المغرب مين اللي خسرتكم؟ ما راحش يتعاود الماتش نهائيا، يعني غير سوا صح كاين تحركات راهم طايحين على النظام المغربي وعلى تنظيم الاتحادية المغربية لكرة القدم، راهم ينتقدوا فيها ويقولوا لهم هذا اسوء تحكيم صراء في تاريخ كره القدم الافريقية. قال لك هنوقف الحكم ده وفي كولسه وفي مؤامرة. المغرب ملهاش علاقة بالموضوع تماما، انت كنت وحش في الملعب، نيجيريا كانت احسن منك واشرف. الله يجيب لي يقول الحق اخويا، راه zéro محاولة راه حشومه صاحبي، قبضتك نيجيريا كلاتك اخويا، كلاتك درتك ساندويتش. منك بمراحل. اشرف لا حاكم لا والو، نيجيريا راهي تلعب خير منه، لعبت خير منه. 5% تاع الجزائري اللي عاقلين راه كنشرحوا فيهم اخويا، لعباتها الكره، الناس اللي تعرفوا الكره راه تعرفوا الكره، الناس اللي عزيز عليها تسرح عزيز عليها تسرح، هادشي اللي كاين. صح بالاخر خوتي، نيجيريا كانت ضغطاك في تلت الملعب اغلبية الماتش، فلا المغرب مين اللي عامل عليك مؤامرة؟ اخر خوتي ما مركاونا hors-jeu، ما مركاونا دورة بالون خير منا حنا، ماشي نطيحوا حنا زعما، حنا دائما ال fort وحنا زعما دائما لعبوا خير منا، لعبوا خير منا. يا كلنا كنا عايزين الجزائر، بس بالشكل ده تعدي فين؟ ده ولا رغبة ولا بيكسبوا ثنائيات ولا الكره الثانية ولا الالتحامات ولا اي حاجة خالص، فاقدين كل حاجة. خلاص انت خرجت الماتش خوتي، الماتش والله اخويا اي حاجة طرات ليهم يا اما تسبوها في المغرب، يا اما تسبوها في عسيله ديالنا القجع، يا اما كيسبوها في شي حاجة انا في التحكيم. يتعاود الماتش اللي بكاو الشكاو اخويا، لا اله الا الله، لا اله الا الله، هما ربحوا مزيانه خسروا يتعاود الماتش، فاهم هذا ال logique. وتبداو يسرحوا في الشعب ديالهم اصاحبي، السريح ما كاين السريح، سرح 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 سرح، لا اله الا الله اخويا، ما منش شي وجع قاسي بحال الوجه ديالكم، ما منش شي عقل مكلخ بحال العقل ديالكم.